الحقيقة الفئة الضيقة، نفس الفئة اللي تكلمت عنها، نفس الفئة من التجار ساءهم الحقيقة أن يأتي لسدة رئاسة مجلس الأمة مواطن كويتي من الطبقة الوسطى. اعتقدوا أن هذا الكرسي أنه هو يؤخذ بحق التجارة. نعم. لا، كانوا ياخذونه للرجال من قبل، ياخذونه بحقه، مو بالفرض ان هذا والله مخصص حق فئه معينه من الشعب الكويتي. لا لا، لا حد يعتقد كذي. انا هذه فكره دارجه بروس الناس ترى بالتركي. لا ما نقبلها، ما نقبلها. احنا من اهل الكويت، احنا من اهل الكويت نعتقد ان هذا الكرسي لكل اهل الكويت بلا استثناء، اللي يجي بيصعد يعني عليه. بتركيا الان هل هناك صراع من الفئه هذه من البعض ان هذا الكرسي لابد انه يكون لفئه التجار؟ نعم، وليس نعم، من حق الطبقه الوسطى؟ مو من حق الطبقه الوسطى. وانا اقول بالانتخابات القادمه اذا الله كتب لي انا شخصيا ان هذا الكرسي السيد علي الراشد ابلى بلاء حسن وكان عطاء متميز وتولى هذه الرئاسه بحقها، نعم، واعطاها حقها، ومن الحق ان يعود اليها. جميل. يعني راح يكون صوتك حق ابو فيصل باذن الله اذا الله كتب لي انا بهذا، يعني ما في شك ان شاء الله يعني صوتي راح يكون حق ابو فيصل باعتبار ما قدمه في المجلس الماضي.